يهدد البشرية وقادر إنه يفتك بالإنسان من غير ما يطلق حتى رصاصة واحدة وإلا يهدم الأبنية. أسلحة مجهولة مستحيل يتم رصدها، سموم قاعدة تخرج للبشرية عمدا، ومخلوقات محملة بالسم. حرب يروض فيها الإنسان لا ناتور كونتر لا ناتور. تطور خطير وصادم في الأزمة الأوكرانية بعد ما سحبت روسيا فتلة الحرب البيولوجية وكشفت على 30 مخبر بيولوجي في شرق أوكرانيا، وصادرت وثائق تثبت أن كييف كانت تخدم على تطوير أسلحة بيولوجية سمية ووبائية بمساعدة أمريكا. المختبرات هذه تصنعت بطلب من وكالة الDDR التابعة للبنتاغون. بعض المختبرات هذه عندها طابع بحثي والأخرى متخصصة في الأوبئة والجراثيم. التطور هذا يعني إنه الحرب العالمية الثالثة إذا اندلعت ماهيش باش تكون بالرصاص، أمام أبعد من ذلك، بما أنه الحروب ما عادش مجرد مواجهة ما بين زوز جيوش ويكفي إرسال فيروس واحد لإثارة الرعب والهلع. إيغور كولاشينكوف المتحدث باسم وزارة الدفاع الروسية قال إنهم قبضوا على طيور مرقمة أطلقتها المختبرات هذه واللي تستهدف نشر وباء فتاك، وإنه البنتاغون يشعر بقلق كبير برشا من إنه يتم الكشف عن التجارب البيولوجية السرية متاعه في أوكرانيا منذ شن الحرب الروسية على أوكرانيا. بالنسبة للجانب الأمريكي فإنه الفاو أكد في نفس الوقت للخبر هذا، فالخارجية الأمريكية نفت صحة الخبر هذايا وقالت إنه ما عندها حتى علاقة بالمختبرات هذه، في حين اعترفت نائبة رئيس الخارجية الأمريكية فيكتوريا نولاند في التصريحات التلفزية بصحة المعلومات هذه، وإنه القوات الأمريكية خدمت مع كييف باش تمنع القوات الروسية من إنها تخلط المختبرات هذه. بعد اكتشاف روسيا برنامج أسلحة بيولوجي في أوكرانيا، طالبت الخارجية الصينية أمريكا إنها تكشف تفاصيل عن المختبرات البيولوجية هذه وأنواع الفيروسات المخزنة والأبحاث اللي تمت عليها. في 2019 أقر المجلس الأمني الروسي أن الولايات المتحدة الأمريكية عملت أكثر من 200 مخبر بيولوجي في مختلف بلدان العالم، ما فيهم بلدان مجاورة لروسيا وفي المقدمة متاعهم جورجيا وأوكرانيا. الأسلحة البيولوجية كانت جزء من الأسلحة متاع الجيوش بكري في الماضي، أما في وقتنا هذا فهي أسلحة محرمة دوليا، والوجود متاعها يهدد الإنسانية والبشرية بشكل كبير، وباش يكون الضحية متاعها في الدرجة الأولى مدنيين.